السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين البنات؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم البنات كنت خرجت هكا، قلت علاش ما نشاركش معكم جولة زوينة خفيفة يعني في هاد التخفيضات اللي كاينين دابا. كاينين 60%، 70%، يعني كاينين تخفيضات زوينين بالنسبة للبنات اللي كاينين هنا في اوروبا، كاينين في الطاليان. بالنسبة للحويجات هنايا كما كتشوفوا ديال الوليدات الصغار فيهم promotion، يعني ثمن زوين. حاطين حويجات ديال البرد وحاطين ديال الصيف، حاطين عليهم sconto، دايرين عليهم تخفيضات. وهنايا بالنسبة لهاد الحويجات ديال العيالات والبنات هادو ديال الصيف كما كتشوفوا حاطين ديال الصيف، هادو كسيوات، هادي دايرة 36 اورو، كل حاجة والثمن ديالها. المهم دايرين عليهم تخفيضات وهو حويجات زوينين، يعني كتلقاي بعض المرات شي حاجة تكون مزيانه للصيف، سوا للصيف. هادو الصايات البنات، ولكن الالوان ديالهم يعني دايرين منمرين، وديال المبره فيهم هادو ديال الشبكة يعني، وهادو هما السراول، هادوك السراول الواسعين لي طوال دايرين 13 اورو. هذا واحد المحل ما عقلتش على سميتو، حاطين فيه دايرين عليه تخفيض 70%. وهذا داير 16 اورو، تريكو ديال البرد. وهذه البنات بيجامات او قمامج ديال الدار، هاد البيجامه هذه ديال الدار هابطة حتى الركبة، فيهم الالوان دايرين 13 اورو. وهادو قميمجات بحال ديال الكاشمير. بالنسبة للحوايج غادي نشارك معكم حتى مشيت للبريمارك، نشارك معكم حويجات ديال الجديد ديال بريمارك. وهنايا هادو ديال بريمارك، هادو هما السميطات اللي دايرين هنايا 2.50 اورو، يعني اثمنه جد مناسبة، خصوصا حاطين ديال الصيف. وهادو قمامج حتى همايا دايرين 10 اورو ديال الصيف، حاطين promotion. خليكم مع الفيديو، فرجة ممتعة، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.